فاطمة عبيد حج عبيد من ادلب. نحن شفنا كل شيء، الشيء اللي ما حدا شافه شفناه. النظام ضربنا، تركيا ضربتنا، كلهم ضربونا، نحن الشعب شفنا شيء ما حدا شافه خالص. كلهم عم يبيعونا، باعوا وطننا وباعوا شرفنا وباعوا كل شيء، ونحن متنا من الجوع، حتى حق سندويشه، ربطة الخبز ما يبيعونا اياها، يبيعونا السندويشه، بس نشتريها بمصاري، شلحونا المصاري، عرفنا كل شيء معنا وجينا، نحن النظام ضربنا وضربونا بالطيران، تركيا باعتنا وضربتنا، جيش الحر حبسنا، ما بيخلينا نفوت لهون، قال انتم كنتوا تروحوا عند الكفار، طلعنا انا واولادي جينا من تحت القصف والضرب، اول شيء تعذيب من النظام تحت قصف الطيران نحن طلعنا، بعدين جينا جيش الحر، قال هن جيش الحر بده يردوا النظام، هن بفوتوا النظام والنظام بيقصفنا وبيضربنا، جينا هون شلحونا كل شيء مصاري معنا، حتى جوال معي اخذوا لي اياه، قال انتم رايحين عند الكفار، هن الكفار، هن الكفار، حبسونا، وين رايحين؟ قلنا نحن رايحين من تحت القصف والضرب، نحن بدنا محل نعيش فيه بامان. ما بدنا نموت نحن واولادنا، اولادي ماتوا من البرد، ضربونا وما طعمونا وهانونا واخذوا كل شيء معنا مصاري، كل شيء، كل شيء، وضلينا ثلاث ايام من تحت الثلج وهن باركين ما حسوا فينا، اولاد صغار هوجي يموتوا، ابني اخذته صار لي 3 ايام بالمشفى حطته، عندي ولد صغير بالمشفى كمان، انا عم بترك بيتي وبجيب اولادي من تحت القصف والموت مشان ما يموتوا اولادي. جينا لهم من وين ما رحنا ما في غير الله، الله يكتر خيرهم لواسي ورا ادلب هن فوتونا.